مرة أخرى يا أستاذ. ما شاء الله. ما شاء الله. أحسن. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين والحمد لله. نعرة تكبير، نعرة تكبير. ما شاء الله. ما شاء الله. طبيب القلوب ومحيل العقول الشيخ محمود الكمال نجار. ما شاء الله. الشيخ شحات. وقال لهم خزنتها سلام عليكم. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين ما شاء الله. أحسن. تكبير. ما شاء الله جميل والله جميل. ما شاء الله. ما شاء الله يا طبيب القلوب. ما شاء الله. ما شاء الله. أحسن الجميل. ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. آمين.
نذكر هذا اليوم إن شاء الله حتى الحياة إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. مرة أخرى يا شيخ. ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وقالوا الحمد لله الذي السنوات الماضية. نعرة تكبير نعرة تكبير. شيخ سليمان الشهابة المصري. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله صمت جميل ما شاء الله طبيب القلوب ومحيط العقول الشيخ سليمان شحاب. ما شاء الله ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله. الشيخ العالم الأول ما شاء الله. ما شاء الله. وترى الملائكة بارك الله. من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. الله يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم
هذا الوقت شيخ وعسى